السلام عليكم، رمضان مبارك. بمبادرة من أطفال مدرسة غزة بقرية ملهم، طلبوا منا أنه نقوم بتجهيز إفطار جماعي إلهم مع الأطفال من ذوي الاحتياجات الخاصة بالمدرسة لحتى يشاركوا لهم فطورهم. بنقول لهم لا؟ إيه فشرت. ولهيك حاليا عم نقوم بالتجهيز، تابعوا معنا التنفيذ.